هاي شد روحك مليح. وهل يقبل المنطق بأن من يستمع إلى الموسيقى ستبلعه الأرض وغيرها من الأكاذيب؟ حالف حتى نوصل المثلية ترجع خبره. واللي باقي بغى يتزوج، وفينا هما هاد الرجال اللي بغا يتزوجوا، وانتم من طلقتوا ليهم بيبا والمثليه في المغرب، ملي ولا كلشي سروال وطيح، شكون اللي باقي يبغى يتزوج؟ عشان يا حبيبي ما شفتش في كلمة. شي واحد يكون كبير ويقنعني انك ديال بصح، ماشي بحال هادو دابا كتلقى نص راجل نص الوان. ياك. بحالي بحالو كتقيسو رطيطب. خصني شي واحد حرش. انا عندي المشكل مع شي وحدين اللي ولينا عايشين معاهم في هاد الحياة ديال دابا. يعني خاص يتبع. وما كتعرفوش شي تقدر تهضر مع مرا كتقول راه راجل، وتهضر مع راجل تقول راه واقيلا مرا. يا فخر العرب يا مالكنا. كاع الشباب المغربي الملك زامل. ميمتي اش غنديرو ما نديرو. ديروا abonner.